اسكت لا تقتله، لا تقتله. واخيرا وصلت لهم. هسه صارت المهمة جاهزة لمحمد صباح. السلام عليكم. عليكم السلام. عليك حبيبي، محل فاضل وين؟ لقدام لقدام. يم الشارع هذا؟ لقدام. مشكور حبيبي. اهلا بالاستاذ. صار 3 سنوات من شفت الاستاذ اليوم ما صدقت. شلونك؟ فرحت بشوفتك. ما اتذكر وين عايش، هاي المدة وين قضيتها؟ تدري بعد مقتل اخوي صارت حياتي صعبة وابتعدت ورا ما عرفت الشغل وياك. اي مهمة جتني رفضتها وما قابل اي مهمة لحد الان. انا السبب مقتل اخوي. لا حيدر، مو انت السبب مقتل اخوي، السبب اني، لان دخلته بشغلنا وبعملنا. صار لي 3 سنوات انا بالي ما مرتاح وادور على قاتل اخوه. يعني تتوقعني اني انسى اللي قتل اخوك؟ حيدر، مو انت السبب اللي خلى اخوي يموت. لا، انا السبب. ما اريدك تتورط حيدر، والثار انا ما اريده. العصابة انا مدليتها بمنطقة اسمها الدسيم، واكو مهمة مربوطة بيها. اذا اقول لك بالمهمه وتسويها راح توصل القاتل اخوك. حيدر، انا اي مهمة ما اقبلها. تدري انت من مقتل اخوي لحد الان انا ما قابل اي مهمة. شلون 3 سنوات؟ ثاري ما اريده حيدر، لان انا تعبت من الدنيا وما بيها حيل وما اريدك تتورط وياي. اذا انت تعبت، انا 3 سنوات متحمل الذنب مال اخوك وانا محمل المسؤولية الي، وهسه تجيني صار. حيدر، بس افهم، اخوي ما مات بسببك، عصابة قذرة اللي هي قتلته، والسبب من عندي انا دخلته ويانا بشغلنا وبعملنا، انت مالك سبب. ريحني، عصابة انا لقيتها. وهاي المهمة الاخيرة. لا تستعجل بقرار، لا اخليك تفكر يوم وتاخذ قرار، ولا اخذت هاي شوف قرار نفسه. خابرني.